السلام عليكم. انا ابراهيم صورني وانتمايا في تصميم وبرمجه. قبل ما نتعلموا الاساسيات في تصميم وبرمجه المواقع الالكترونيه، كيبان لي انه مهم نعرفوا اشنا هو الانترنت، كيفاش كيخدم، كيفاش بدا، ولاش كيصلح. بقاو معايا. الانترنت هي واحد الشبكه عالميه نتاع الاتصالات اللي كتسمح بتبادل المعلومات بين واحد المجموعه هائله من الحواسيب اللي كتواجد حول العالم. يعني الهاتف نتاعك والساعه او حتى الثلاجه الذكيه نتاع صاحبك، زيد عليها لي سيرفر نتاع جوجل، ابل، امازون، وزيد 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 وزيد، راه داخلين في هذه المجموعات الحواسب الهائله اللي ذكرناها في الاول. الانترنت ظهر اول مره عند الجيش الامريكي في فتره الحرب البارده، حيت كانت واحد الوسيله امنه لارسال المعلومات السريه المتعلقه بتطوير الاسلحه النوويه. بقات هذه التكنولوجيا في قبضه وزاره الدفاع الامريكي حتى سنه 1983، حيث تم ربط المؤسسه الوطنيه للمعلومات وجامعات الولايات المتحده الامريكيه بعضها ببعض، اللي كيسهل عملية الاتصال بين طلبات الجامعات وتبادل الرسائل الإلكترونية والمعلومات. وبقات شبكة الانترنت كتقدم حتى لفتات انتباه الجمهور العام، يعني ما بقاتش منحصرة غير على الأكاديميين. وفي 1995 بدات شركات الاتصالات كتوفر خدمة الدخول على الانترنت بواسطة الشبكات الهاتفية. في الحقيقة شبكة الانترنت كتقوم بواحد العمل وحيد وأساسي، ألا وهو خلق التواصل ما بين واحد المجموعة من الحواسب اللي متشاركة في هذه الشبكة. سمعتوني قلت الحواسب المشاركة في هذه الشبكة. مع الأسف الانترنت ماشي فابور، يعني باش تشارك في شبكة الانترنت خاصك توفر على واحد الحاسوب، تليفون، ساعة، تابلت إلى آخره. وثانيا لابد تم تنخرط عند واحد الفورنيسور تليفونيك ولا موزع هاتفي اللي من خلاله غادي تمر الشبكة الانترنت. الانترنت كيتبنى حول واحد النظام سميتو TCP/IP، بالانجليزيه كنقولوا ليه Transmission Control Protocol and Internet Protocol. وهذا النظام هو مجموعة من القواعد والبروتوكولات اللي كتنظم وكتحكم في كيفية استبدال المعلومات في شبكة الانترنت. يعني من غير هذا النظام الحواسب غادي يكونوا موضرين، ما يعرفوش كيف يتصلوا مع بعضياتهم في هذه الشبكة. والنظام TCP/IP كيتكون من 4 طبقات. عندنا طبقة التطبيق، طبقة النقل، طبقة بروتوكول الانترنت، والطبقة الرابعة اللي هي واجهة الشبكة. حل الاورديناتور، حل واحد المتصفح الويب، دخل الادريسة youtube.com ورك على انتر. دابا الاورديناتور نتاعك عبر شبكة الانترنت كيطلب من السيرفر نتاع يوتيوب باش يصيفط ليه كاع الملفات والمعلومات اللي كيكونوا هاد الصفحة هادي. كيقوم السيرفر نتاع يوتيوب بدورو وكيصيفط المعلومات اللي الاورديناتور نتاعك طلب، ولكن قبل ما كيبانوا في الشاشه نتاع الاورديناتور نتاعك هنا كتدخل طبقه النقل TCP. مزيان، السيرفر نتاع يوتيوب توصل بالطلب نتاعك ووجد ليك الملفات والمعلومات اللي كيكونوا الصفحه ديالو youtube.com. وفي هذه المرحله كتدخل طبقات النقل، تقوم بتقسيم المعلومات والملفات الى جزيئات صغيره جدا وكنسميوها دي باكي، وكل باكي فيه 1 كيلو اوكتي. دابا كيجي الدور نتاع بروتوكول الانترنت اللي كيتسلم هذوك لي باكي من عند TCP
ولا طبقة النقل، وكيوجهها لادريسة اي بي المحددة اللي طلبتها. يعني كيف كتعرفوا كل حاسوب عنده واحد العنوان اي بي يعني خاص به، كل حاسوب كل تليفون كل ساعة عندها واحد العنوان اي بي خاص بها. بالتالي حين تطلب شي حاجة من الانترنت كيعرفها فين كاينة وفين مواجدة وكيفاش يوصل ليها وكيصيفط لها الطلب اللي طلبت. واجهة الشبكة اللي هي مجموعة الروابط المادية اللي كتوصل ما بين الحاسوب نتاعك وشبكة الانترنت. يعني على حسب المثال الكابل ايثرنت، الوي في، الدي اس ال، مودم الى اخره. كنتمنى انه من خلال هذه المقدمة الصغيرة فهمتوا اشنا هو الانترنت وكيفاش كيعمل. في انتظار الحلقة المقبلة كنتمنى لكم ساعة سعيدة.